صباح الخير عليكم. اليوم راح نديرو المقلوب. La recette اللي فيها انا هذه la recette انا اللي درتها من عندي. Un verre de crème fraîche، ومن هاد الكاس نوزن به un verre d'eau tiède، مغرفه ونص la levure de pain، ومن بعد la levure chimique un paquet، 11 grammes de sel et 50 grammes d'huile. نبداو ان شاء الله. نديرو un verre de crème fraîche في هذا الكاس، نوزنو un verre d'eau tiède، voilà. نديرو la levure une cuillère et demie plus une cuillère à soupe de sucre. نزيد شوية فرينه، نخليها تتفاعل واحد 5 à 10 minutes باش نزيد المواد الاخرى. بعد 10 دقائق انا ولينا نديرو la levure، نزيدو الزيت، الفرينة والملح. نزيدو الفرينة بشوية ونخلطو حتى تتجانس لنا la pâte. Voilà، هدايا c'est المقلوب التونسي، يتعمل ب la pâte à pizza، يطيب في ال four ولا في المقله. انا طيبته في المقله باش نسهل على كل واحد اللي ما عندوش ال four، les étudiants اللي ساكنين وحدهم اللي ما عندهمش ال four يحيروا يتشهاو في la pizza. Voilà، à peu près هنايا دخلت لي 600 grammes de farine. انا كنت وزنت 600 grammes de farine. ودركا نعجنوها. هاي la pâte كيفاش ولات ملساء، ما تلصقش في اليدين. Voilà، درت شوية زيت هذا ونخليها تخمر. Voilà، نغطيوها بانيله وطرشونه ونخلوها تخمر. Voilà، هاي ليك ونغطيوها dans un endroit وين بعيدة على ال courant d'air، نخلوها العجينة parce que درنا la soupe تاع ال corail لازمنا حاجة معاها، soit خبز soit بيتزا. انا خممت ندير المقلوب. واش هذا المقلوب؟ هذا المقلوب اكله كليناها في تونس اللي هي la pizza، طيب soit في ال four soit في المقله، ودير لها le reste que tu as، une sauce tomate، الفلفل مشوي، الشلاضه، ال thon ولا poulet ولا tout ce que tu as ديرو. يا تفتح فريجيدير، تفتح بلاكار وتخدم، ما فيهاش تكلفة بزاف. دركا نقرصها هكذا ونحلها ونطيبها في المقله. كي طيب راح تشوفوها كيفاش راح نديرو كاع الاخر وما تتقلقش. اليوم راح تاكل ماكله الله الله عليها، ما تقلقش. ودرك واش راكي ديري؟ راني ندير في les boules تاع باش نحلهم هذاك المقلوب les pizzas، هما c'est des pizzas، وراح نطيبهم في المقله. علاش راح نطيبهم في المقله؟ Parce que البارح وحده étudiante بعثت لي قالت لي ما عنديش ال four، donc راح نوري c'est-à-dire هذا تقدر طيبو في المقله كم تقدر طيبو في ال four. Voilà، هذه واقيلا la farce تاع المقلوب. هذه voilà، هذا فلفل مشوي شويته في ال four،. مع الباذنجان. عندي شوية thon، الهريسه c'est très important عند التوانسة، plus la sauce. تقدر تزيد شلاطه تاع الوراق، تقدر تزيد اللي حبيت. وهاد la sauce باش مخدومة؟ هذه c'est la tomate، طوماطيش تاع الحب. تاع الحب. تاع الحب، voilà. غليتها غير شوية باش نحيتها القشرة، وطيبتها مع مغرفه تاع المصبره، درت لها شوية حبه سكر بني والملح، وطيبتهم حتى طابوست لهم شوية ما، قعدت واحد 35 minutes وهي طيبة petit feu، ومن بعد حتى خرجت الماء ديالها ورحيتها، voilà. ودوك؟ ودوكا حنحل مقلوب la pâte. راكي تحلي في la pâte؟ راني نحل في la pâte. ودوك تحطيها directement في المقله؟ ايه، نحطها directement في المقله، نديروها طيب ونبيكيوها ب la fourchette. Voilà، راني نطيب فيها وندورو، voilà. طيبيها هكذا وما ديري لها la sauce من فوق؟ Oui، ماشي la sauce من فوق، نحكمو la moitié المقلوب، après نقلبوها. دوك تشوف شحال تتقلق يا ما نتقلق ما والو. دركا نديرو هنا juste la sauce. الهريسه bien sûr. الفلفل. الفلفل والباذنجان. الفلفل والباذنجان كيما تحب، هذا يرجع لك ليك ولا voilà. بعد نجيبوها هكا. هايلة. Voilà. انا في بلاصتي باش تحطي. Voilà. هاوليك هاي وجدت المقلوبة، تاكلوها بصحة والهنا. ودوك كل سمانه ان شاء الله، ياك وعدتني كل سمانه حتحط لهم une vidéo في la chaîne. اللي مازال abonné يدي s'abonne وعنده الجرس، كل سمانه راح يدير لك ترين ترين، راح تابوني عند طاطا حبيبه باش تشوف ان شاء الله، باش تلحق لك كل سمانه une recette جديدة. وان شاء الله تعجبكم هاد المقلوبة، سهلة مهله، كاع يقدروا يديروها. و la recette المكتوبة تصيبوها في le site تاع طاطا حبيبه، www.tatahabiba.dz. ان شاء الله كل سمانه ان شاء الله حاجة جديدة باذن الله. بقبيله درنا sans fromage، ودركا درنا avec ال fromage. نقدروا même la farce نديرو لها البصل هذاك طويل، نكوبيوه، c'est-à-dire la salade اللي عندنا، salade verte، les carottes، toutes sortes de salades. هذا هو، c'est un sandwich complet nutritif pour les enfants. On peut le couper. Voilà.